الا عندكم قريعات بحال هادو وبحال هادو خواو ليكم وبغيتو تعاودوا تستعملوهم، بطبيعة الحال هادو باقيين قريعات زوينين، قريعات الزاج، يعني ما كاينش الواحد غادي يمشي يعاود investir، يخلص فلوس ويعاود يشري وهو عنده قريعات ديال الزاج. راه هما نفسهم كيعاودوا يبيعوهم لينا خاويين بلا هاد الكاغيط. حنا اللي غنديروا اليوم غادي نحيدوا لهم هاد الكاغيط باش هكا كتجي الحطه ديالهم زوينه، ما كيبقاش باين السمية ولا la marque شي حاجه، كيجي باين هذاك الشيء اللي غتحطوا فيهم كيجي باين. وكاين اللي كيبغي كيصبغهم بحال هكا، كترشوهم بديك السبراي ديال تيكون في عند droguerie، كتبدلوا ليهم اللوين الا بغيتو، sinon كتخليهم هكا شفافين. نحيدو ليهم هادو. اليوم غنوريكم الطريقة كيفاش كنحيدوهم. والطريقة الاولى غادي نجيب هذا الزاج لان نستعمل الماء سخون. هذه اللي فيها غلاقه ديال البلاستيك غادي نحيدها ليها باش ما تذوبش في السخونيه. غادي نوريكم الطريقة الاولى ديال الماء سخون واللي الاغلبية كيدير هذه. هادو حتى هما الا عندكم شي حاجة كبيرة من الاحسن. انا هذه اللي لقيت عندي الزاج، المهم غادي نحطها يطلع معاهم واخا هي البخار، وغادي نخليوها نوريكم الطريقة الثانية. في الطريقة الثانية كنحتاجو البابيليس، غادي نخدموه على السخون كاع. هانتوما فاش كتخدموه على السخون ديك الكولا اللي كتكون لاصقه كتذوب وكتولي تقلع معكم بكل سهولة. هانتوما ما كتلصق في الزجاجة حتى شي حاجة. هانتوما يدي هاد البلاصة فين كان الكولا هانتوما ما كتلصقش، طارت كاملة مع الكاغيط، ومازال غادي نزيدو نغسلوها. هانتوما الكاغيط كله تحيد. نشوفوا هذه واش تصدق معاها. لا للاسف هذه الماركة هذه ما صدقاتش معاها ديك الفكرة ديال بابيليس. هاد الطريقة كنت شفتها نيت في انستغرام وتيك توك كيديروها، صدقات ليا مع القراعي الصغار، مع هادو ما صدقاتش. غادي نديروها مع خوتها. وهادو اللي في الماء سخون غادي نخليوهم راقدين هكا. هادو ما بغاوش يتحيدوا، هاد الماركة هادو ما بغاوش يتحيدوا بالبابيليس، غادي نخليهم يكملوا الترقاد ديالهم في الماء باش يرطبوا مزيان، ومن بعد غادي نحكهم بالحلفه ديال الماعن. وها هما القريعات ديالنا من بعد ما غسلناهم ولاو بحال هكا كيبانوا بحال مشريين جدادين. هكا تقدروا تحطوا فيهم اي حاجة بغيتو وتوليو ديروا stickers ديالكم نتوما فيه السمية ديال داكشي اللي في البواطه، اولا ما تحتاجوش ديروا stickers راه تكون بواطه شفافة اي حاجة درتوها فيها كتبان. يا اما كاين اللي كيشري ديك السبراي ديال الصباغه اللي كتكون عند droguerie راه كتباع بثمن جد مناسب، كتصبغوهم على حسب اللون اللي بغيتو نتوما.